يا أستاذ عبد الله، اسمعنا قصيدة خوف وما فيش أي خوف. إبراهيم الحمدي كانت له نوايا لا تخلو من شبهة. أخي المشاهد الحبيب، ما يتضمنه هذا الفيديو ربما يكون مفاجئا لك، فقط شاهد الفيديو حتى النهاية فأنت على موعد مع الموقف والقصة والقصيدة. أشم رائحة المكيدة. وسنخصص حديثنا اليوم عن علاقة البردوني بنظام الرئيس إبراهيم الحمدي رحمهم الله جميعا، وهي علاقة لعل بعضكم سيستغرب من بعض تفاصيلها، فهيا بنا. بداية وفي أقل من دقيقة يهمنا أن تعلموا أنه عندما تم الإطاحة بنظام الرئيس عبد الله السلال في 5 نوفمبر سنة 1967 أثناء تواجد السلال في العراق وصعود القاضي الإيراني السلطة، كان البردوني يومها متعاطفا مع نظام السلال واعتبر إقصاءه من السلطة انقلابا. وعندما قاد المقدم إبراهيم الحمدي الجيش للانقلاب على حكم الرئيس القاضي عبد الرحمن الإيراني في 13 يونيو حزيران 1974، كان البردوني أيضا معارضا لذلك الحدث واعتبره انقلابا، رافضا فكرة التغيير عن طريق الدبابة. وله قصيدة شهيرة حول ذلك الحدث بعنوان يوم 13 من حزيران 1974، عبر فيها عن معارضته للتغيير من خلال الدبابة وإصراره على توصيف ذلك الحدث بالانقلاب، عندما قال في تلك القصيدة: يا عم دبابات إني أرى هذا انقلاب جدتي عارفة، نفس الذي جاء مرارا كما تأتي وتمضي دورة العاصفة، لا يركب الشعب إلى فجره دبابة لا ينتطي قاذفة، يا عم دبابات قل لعبة سخيفة كاللعبة السالفة. لا تستغربوا، فقد كان للبردوني رحمه الله فلسفة مميزة في علاقته بالسلطة. هو يرى أن السلطة أيا كانت لا تحتاج لمن يطبل لها، بل إلى من يخبرها عن أماكن الخلل ويبين لها أخطاءها. في مارس 1976 وبعد تولي الرئيس الحمدي للسلطة بسنتين، كان الإعلام الرسمي التابع لنظام الحمدي يتحدث كثيرا عن حركة التصحيح التي يقودها الحمدي، ويشيد ذلك الإعلام بأهدافها وإنجازاتها. وفي نفس الوقت كان الشاعر عبد الله البردوني كعادته يغرد خارج سرب النظام الحاكم، وكتب يومها قصيدته القوية والشهيرة، قصيدة بعنوان خوف. هذه القصيدة يا جماعة الخير تضمنت في ظاهرها الواضح نقدا لاذعا جدا لنظام الرئيس إبراهيم الحمدي. يقول البردوني في بدايتها: هذه الأكاذيب الجديدة موت له أيد عديدة، تنبت أوكارا طوابيرا عمارات مديدة، تردي وفورا ترتدي وجه الشهيد صبا الشهيدة. وفي نفس الوقت إذا تأملتم القصيدة هذه بمعناها المجمل ستجد أنه حاول من خلالها التحذير والإشارة لوجود مكيدة تطبخ على نار هادئة، وللأسف لم يلتقطها نظام الرئيس إبراهيم الحمدي رحمه الله. لكن لماذا يغدقون؟ أشم رائحة المكيدة وأرى مؤامرة لها شكل الأخوة والعقيدة، تدنو كمشفقة كعاشقة كقاتلة عنيدة، ماذا أسميها؟ تبلدني أساميها البليدة. وهناك قصة طريفة وملفتة حول قصيدة خوف جمعت البردوني والحمدي. مفادها أن الرئيس إبراهيم الحمدي حضر أمسية ثقافية، وفي تلك الأمسية كان البردوني يلقي فيها بعض قصائده، وكان من ضمن الحاضرين شخص ينادي على البردوني ويطلب منه أن يقرأ قصيدة خوف، ويردد هذا الشخص بصوت عالي: اسمعنا قصيدة خوف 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 خوف. البردوني ربما تحاشى قراءة تلك القصيدة كونها تتضمن نقدا لاذعا للرئيس ونظامه، لكن ذلك الشخص ظل يكرر طلبه لأكثر من مرة. هنا فهم الرئيس الحمدي قصد هذا الرجل ونادى على البردوني بصوت مسموع وقال له: يا أستاذ عبد الله، اسمعنا قصيدة خوف وما فيش أي خوف. البردوني بعد أن رحل الرئيس الحمدي كان يشيد بعهد الحمدي، لكنه كعادته لا يشيد إلا ويذكر في نفس الوقت أخطاء من يشيد به.
مثلا قبل وفاة البردوني بعام، وتحديدا في عام 1998، أجرى معه الكاتب والصحفي سامي غالب مقابلة صحفية نشرت في صحيفة الوحدة، سأله فيها قائلا بخصوص فترة الحمدي: كان لك قصيدتك الشهيرة يوم 13 حزيران التي تنتقد التغيير عبر الدبابة، ترى من كان يقف في المربع الخاطئ، أنت أم إبراهيم الحمدي؟ هنا رد البردوني وقال: لا أنا ولا إبراهيم الحمدي. إبراهيم الحمدي كانت له نوايا لا تخلو من شبهة، كان له علاقة بالجميع، مع العمل ومع القوميين ومع الشيوعيين، وظل يواعد ويسوف، فلم يتمكن الحمدي أن يكون جهازا حكوميا. ثم أضاف ما معناه أن الحمدي وقبل استشهاده بعام واحد عندما فكر بذلك بدأت المؤامرة تحوم عليه من كل جانب، إلى حد أن الذي قتله هو رئيس أركانه. في تلك المقابلة الرائعة والغنية حاول سامي غالب أن ينتزع من البردوني إشادة كاملة بعهد الحمدي، لكن البردوني المتمرد كعادته كان ثناؤه على عهد الحمدي مقتصدا، ويصر على أن يطعم حديثه عن فترته في الحكم بالإشارة أيضا للأخطاء. مثلا سأله: هل كان للروح الشعبية العارمة التي انطلقت في عهد الحمدي دور في توثيق العلاقة بينك وبينه؟ كما تلاحظون أمامكم رد عليه البردوني وقال: الروح الشعبية فعلا كانت عارمة، لكن يبدو أن الحمدي أراد أن يتحلى بحركة حزيران كبديل عن ثورة سبتمبر، وأنا رأيي أنه كان يمكن أن يجعل حركة يونيو امتدادا لثورة سبتمبر. وفي موضع آخر من ذلك الحوار الرائع، بعد أن تحدث البردوني بإسهاب عن عيوب الحكومات في تخصيص عطايا للمشائخ والنافذين، سأله الأستاذ سامي غالب: فيما ذكرته من ضرورة وطنية، إبراهيم الحمدي جمد تلك المخصصات، فهل كان ذلك سببا لإجهاض مشروعه؟ هنا رد البردوني وقال: ليس هذا السبب، بل قيامه بالحركة ولم يفي بما تعهد. وأضاف ما معناه أنها عادة عند كل رئيس جديد يأتي وقد أثقل نفسه بوعود وتطمينات يصرفها لفئات شتى، ثم ما يلبث أن يجد صعوبة في تنفيذها. ومع ذلك فقد أشاد البردوني بعهد الحمدي عندما قال: ليس هناك من ينكر أن الثلاث السنوات التي حكم فيها إبراهيم الحمدي كانت أسخى السنوات وأكثرها رخاء من حيث الرخاء الثقافي والمادي وزوال الفروق بين غني وأغنى وبين فقير وغني. لكنه عاد في موضع آخر من المقابلة وقال: لو طالت فترة الحمدي كان من الممكن أن يتكشف لنا إلى أين سيصل، هل سوف يكون أحسن أم أن غرور السلطة سوف يأخذه كما أخذ آخرين؟ البردوني يا جماعة الخير بعد سنوات من رحيل الحمدي لم يخفي تعاطفه مع عهد الحمدي، كما أشار إلى ذلك في كتابه اليمن الجمهوري، أو في كتابه الثقافة والثورة في اليمن، وهو تعاطف لم يظهره كثيرا أثناء حكم الحمدي، لأن فلسفة البردوني كما ذكرنا تقتضي التمرد في علاقته بالسلطة، والتمرد هنا المقصود به أن يبين للحاكم أخطاءه لا حسناته. تخيلوا كل ذلك النقد اللاذع الذي وجهه البردوني لسلطة الرئيس الحمدي، والتي لم تدم سوى 3 سنوات وبضعة أشهر فقط، فكم سيكون حجم نقده لفترة نظام الرئيس اللاحق علي عبد الله صالح، وقد عاصر منها البردوني 21 عاما حتى وفاته في أغسطس سنة 1999. أظنكم عرفتم الآن موضوع حلقتنا القادمة، والتي سنخصصها للحديث عن علاقة البردوني بنظام الرئيس صالح في فيديو هو الفيديو الأكثر تعقيدا وإثارة، فكونوا بالانتظار.